إذا نمروا الآن la question suivante, la question 3A. Il va montrer que, quel que soit x appartient à R, f' de x égale à g de x. أول حاجة هنايا راه كنعرفوا أن la fonction 2 moins x dérivable sur R, car c'est une fonction polynomiale. L'exponentielle est dérivable sur R, donc le produit dialogue est un dérivable sur R. Ou c'est une fonction polynomiale est dérivable sur R. Donc c'est quand même la somme des fonctions a dit qu'on dérivable sur R. Donc quel que soit x appartenant à R, f' de x est égal à 2 moins x exponentielle x moins x le tout prime. هنا بطبيعة الحال عندي موان دونك نمكن نفرق دونك 2 moins x exponentielle x prime moins x prime. هادي بحال لا فونكسيون ديريفي ديال لا فونكسيون جي تقريبا نفس الطريقة. دونك هنايا عندي برودوي نفس الطريقة. دونك 2 moins x prime fois exponentielle x plus 2 moins x fois exponentielle prime. Moins x prime là, il y a. Donc 2 moins x, la dérivée de 2 est 0, il y a moins x, il y a moins 1, donc moins exponentielle x plus 2 moins x fois exponentielle x prime, là, il y a exponentielle x moins 1. Donc on a exponentielle x, donc il y a moins 1 plus 2 moins x moins 1. Donc il y a exponentielle x moins 1 plus 2 il y a 1 moins x moins 1 وهذه بطبيعة الحال هي la fonction g de x. Donc la deuxième question, bien la question B, faire les variations, là, tableau de variation. Donc on a, quel que soit x appartient à R, f' de x هي g de x. Donc هنا شنو خصنا نشوفو le signe ديال f'. Donc le signe ديال f' هي le signe ديال g, le signe de f' et le signe de g. Donc هادو le même signe ولكن قبل ما ندرس لو سين خصني نعرفها أول فاش كتنعاد. راه مهم جدا تعرف فاش كتنعاد. خليها هنا f' de x égale à 0 équivalent. حنا نفترضوا بحال ما غاديش نديروها. خليها هنا تنرجعوا لها باش تفهم علاش بالضروره خاصك دير هذه حتى الا نسيتيها راه غادي تغلط في الطابلو دو فارياسيون. تنسى واحد الحاجه. انا خليها هنا. دونك غادي نجي ندير بحال نسيتها وغادي نخدم بشكل عادي باش تعرفوا المشكل فين كاين. لان اول حاجه كديرها قبل ما تدرس لو سين هي خاصك تعرف على فاش كتنعاد. اول حاجه خاصك تعرف فاش كتنعاد. دونك هنايا قلنا لو سين دو اف بريم هي لو سين دو جي et on sait que et on a d'après la question واحد كبيره جوج صغيره quel que soit x appartient à R كنعرفوا حنايا ان g de x est toujours négative. هي اللي قلت لكم في la première partie قلت لكم راه هذا غينفعنا في ليديود ديال لا فونكسيون g. دونك هذا g de x est négatif. دونك اذا كانت نيجاتيف وعندها لو سين ديال f' هي لو سين دو g دونك حتى f' غادي تكون نيجاتيف. دونك quel que soit x appartient à R, f' de x est inférieur ou égal à 0. Ça implique et par suite f est décroissante. La est inférieure à 0, donc décroissante fine sur R. Donc est décroissante sur R. Il est juste maintenant le tableau de variation. On va faire le cycle. Avec x moins l'infini plus l'infini f' de x. F est toujours inférieur à 0. La fonction va être décroissante. On va faire les limites. هنا كاين خاصني واحد الحاجه حطيت f'
اللي ما ردتليش البال وهو فاش كتنعاد اف بريم، هي اللي قلت لكم ضروري خصنا نديروها هنا. فاش كتنعاد اف بريم، اف بريم كتساوي زيرو لان هذه الا درتي على جدك راه ناقصك شي حاجه، راه صحيح. دونك هنايا اف بريم دو اكس ايكال زيرو سا ايكيفالون كو جي دو اكس ايكال زيرو لان اف بريم راهي جي دو اكس سا ايكيفالون كو. حنا دابخي لا كيستيون واحد كبيره راه كنا كنعرفوا ان جي كتنعادو فقط في زيرو بوحدها سا ايكيفالون كو اكس ايكال زيرو. دونك اف بريم راه كتنعادو فاش كتنعادو في الزيرو، اف بريم راه كتنعادو في الزيرو، هذا هو اللي غيخصنا، كتنعادو في الزيرو، كتنعادو في الزيرو وهي انفيريور ستريكتومون زيرو على ان كامله، يعني كلشي موان. دونك لا فونكسيون ستريكتومون ديكروسون هذا اللي كان خصنا، وهذا مهم وغادي تشوفوه في لا كيسيون سويفونت ان الا نسيتي هذا غادي تعدل في لا كيسيون اللي جايه. دونك هنايا اف حنا حسبنا لا ليميت في موال انفيني لقيناها بلوس انفيني، وحسبنا لا ليميت في بلوس انفيني ولقيناها موال انفيني، وهكا نكونو سالينا طابلو دو فارياسيون ديالنا. دونك كخلاصه باش ما باقيش نغلطو في طابلو دو فارياسيون، اول حاجه كنحطها هو الدومين دو ديفينيسيون. دومين دو ديفينيسيون اف ديفينيسيون ار، دونك هي من موال انفيني تان بلوس انفيني. كنجي كنقول اف بريم امتى كتساوي زيرو؟ كتساوي زيرو فقط في الصفر في هذه الحاله. كنجي كنقول من بعد شنو هي لو سين؟ لو سين كنجبدوها من هنا، جبدناها دونك موال. اذا لا فونكسيون غتكون ستريكتومون ديكروسونت، وإلا كانت عندك من بين الحوايج اللي خصك تعاود تقدم البال من وصول لا ريبريزونطاسيون غرافيك، الا كانت اف بريم كتساوي زيرو في شي عدد راه في هذه النقطه هذه راه تيكون عندك واحد طونجونت اوريزونتال. هذه هي تبان لك نتايا كتنعدم في شي نقطه عقل عليها، لان تقريبا كتكون على حساب 25. هاد النقط هادو ما خصكش تضيع، تكون على حساب 25. ملي غنبين ندير التمثيل مزيان غنرجع نرسم في هاد النقطه اللي الاصول ديالها زيرو، كنحسب الصوره تاعها باقي ما عرفتش شحال الصوره ديالها، وغادي نعرف انه عندي واحد طونجونت اللي هو غادي يكون اوريزونتال. دونك ندوزو لا كيستيون اللي تابعه، لا كيستيون سويفونت اللي هي لا كيستيون 4. Montrez que le point A, montrez que le point A est un point d'inflexion. Est un point d'inflexion. D'inflexion. Est un point d'inflexion. Donc, هنا باش نبينو ان بوان دانفليكسيون، نقطة انعطاف بين ان هي عبارة عن نقطة انعطاف، يعني خصني نحسب اف سكوند وندرس الاشاره ديال اف سكوند ونعرف فين غادي تكون كونكاف وفين غادي تكون كونفكس. دونك انا خصني نحسب اف سكوند، ولكن هنا ما نحتاجش. علاش ما نحتاجش؟ الا رديت البال هنايا الا كانت كاينه واحد الخاصيه كتقول لك الا كانت اف بريم كتانيولا في واحد لو بوان ا، الا حسبتي صورة واحد النقطه باف بريم لقيتيها زيرو واف بريم ما كتشونجيش لو سين، ما كتشونجيش لو سين بحال هنايا كانت موان بقات موان، هنا اف بريم انعدمت في زيرو وما شونجاش في لو سين بقات موان. إلا تحقق عندي هادشي راه هاد النقطة هادي اللي الأوبسون ديالها زيرو كتكون ان بوان دانفليكسيون. شوف ميبيان كيفاش كتكون تابع معايا ميبيان. قلت لك أنا إلا كانت اف بريم ديال واحد لو بوان ا هي زيرو، هاد لو بوان ا نفترض أن هذا هو اف دو ا مثلا، كيكون عندي هنا اش، كيكون هنا عندي واحد طونجونت اوريزونتال. نفترضوا أن اف بريم موجبة، نفترضوا أن اف بريم موجبة في جهة ا، موجبة هنا وسالبة هنا. إذا غادي تجيك كرواسون غتكون جاية كرواسون حتى توصل لهاد النقطة غادي تمشي مع المماس، اش يوقع؟ ولات سالبة يعني تولي اف ديكرواسونت. أنا كنهضر على اف بريم، اف بريم سالبة يعني اف بتولي ديكرواسونت. اش بيوقع لها؟ تهبط. إذا هذا اش كيكون في هاد الحالة؟ إلا غيرت الإشارة، إذا انعدمات وغيرت الإشارة تيكون ان اكستريموم. نبدا نقول اكستريموم يعني يا اما مينيموم يا اما ماكسيموم. بحال في هذه الحاله هذه غيكون ماكسيموم. مينيموم اذا كان بحال هكا الجهه تطلع. دونك الا هنا كانت اف بريم سالبه، اف بريم ما تهضرش على اف بريم سالبه يعني هذه ديكرواسونت وصلت لهاد النقطه تولي اف بريم موجبه ويطلع اف. شنو هي العلاقه؟ كاينه علاقه بين اف بريم و اف. الا كانت اف بريم سالبه اف ديكرواسونت، كانت اف بريم موجبه راه اف كرواسونت. دابا الحالة الثانية إلا انعدمات وما غيراتش الإشارة، إلا انعدمات وكانت هنا بليس وبقات هنا بليس، اش بيوقع؟ قلنا هادي لو بوان ا، نفترض أن هذا هو اف دو ا باغ إكزومبل. دونك هنا بما أنها انعدمات في اف بريم انعدمات في ا، إذا هنا غيكون عندي طونجونت أوريزونتال. دونك هنا كانت بليس يعني كانت جاية طالعة وصلت لهنايا
وهي تماس مع المماس من هاد الجهه من اليسار وخاصها تعاود تماس معها حتى من اليمين. دابا الا جيت انا هبطت لتحت يعني هنا هذه بتغير الاشاره ولكن لا راه بقات موجبه يعني خصني نبقى طالع. اذا غنوصل هنا وغادي نبقى طالع عاوتاني نوصل بحال هكا غنبقى طالع. اذا هنا كتلاحظ ان هذا الكوب كان على هذا الشكل بحال هكا يعني كونكاف واحد الوقيته ولا على هذا الشكل بحال هكا هكا كونفكس يعني كان كونكاف واحد الوقيته ولا كونفكس يعني في هذه النقطه شو وقع تبدلات لا كونفكسيتي تبدلات لا كونفكسيتي يعني هذا ولا هذه النقطه اي ان بوين دانفليكسيون. اذا كخلاصه الهضره اللي قلت عندنا الخاصيه المهم مزيان تكون عارف الى اف بريم عندنا في واحد بوين وما غيرتش الاشاره هاد لو بوين اي ان بوين دانفليكسيون سواء على هذا الشكل ولا على هذا الشكل. الى غيرت الاشاره راه لا ماشي بوين دانفليكسيون. دونك هذه بلا ما نحتاج نحسب لا اف سكوند لا والو فقط في سطر واحد قلنا donc f prime s'annule en 0 et ne change pas de signe, ne change pas de signe, et ne change pas de signe au voisinage de 0 et au voisinage de 0. Donc le point شمن البوان اللي قلت لو بوان عندها ابسيس وعندها اوردوني عندها اوفسول وعندها اورتو. اوفسول ديالها زيرو والاورتو ديالها اش غيكون ضرب بحال هو الصورت صفر لان كتبدا بالمنحنى. لو بوان 0 اف دو 0 est un point d'inflexion est un point d'inflexion de la courbe CLF est un point d'inflexion de la courbe de la courbe C de F. ومن بعد خصنا نحسب نسميها A سما وليناها A. دونك نحسبو F de 0 F de 0 اللي جينا نحسبوها F de 0 نحسبوها بهنايا. دونك 2 moins 0 c'est 2 2 moins 0 c'est 2 هاي 2 moins 0 exponentielle 0 moins 0 اللي في الاخير شحال 2 moins 0 هي جوج exponentielle 0 هو 1 دونك تبقى لي جوج. دونك لو بوان A راه هي لو بوان 0 هي اللي عطاونا دي. دونك هذا c'est un point d'inflexion. Question 5 montre que l'équation f de x égale à 0 admet unique solution alpha sur r et que alpha entre 3,5 et 2. تابع معايا هاد لا كيسيون هادي راه فيها جوج ديال لي كيسيون. لا كيسيون الاولى هي هادي montrer que l'équation admet unique solution fine sur r. هادي هي لا كيسيون الاولى تحديت هنا هادي لا كيسيون الاولى admet unique solution sur r. عاد باش من بعد خصك تبين ان داك السوليسيون راه كاين بالضبط هنايا ما بين 3 على 2 وجوج. اذا كيفاش غادي نجاوب على السؤال؟ حنا كنعرفوا ان لا فونكسيون f راه ستريكتومون ديكروسون جايه من بلس انفيني حتى لموان لانفيني لتحت هنا. اذا هنا كاينه قيمه موجبه وهنا كاينه قيمه سالبه ولا فونكسيون كونتينيو. اذا بالضروره غادي تقطع الزيرو. الا جيتي من واحد القيمه موجبه الفوق وتميتي جاي لواحد القيمه سالبه بلا ما تزيديك يعني كونتينيو راه ضروري غادي تقطع محور الافاصيل. غير هو تقدر تقطعو مره واحده تقدر تقطعو جوج مرات بحال في هذه الحاله من هنا لهنا تقدر تهبط وتطلع وتهبط. هنا قطعنا 3 المرات دونك على حسب. دونك بما ان اف غادي تجي واحد القيمه موجبه لواحد القيمه سالبه فالضروره غادي تقطع الزيرو. هذاك العدد فاش غادي تقطع الزيرو ولا غنسميوه سوليسيون الفا. ولكن كيفاش غادي نجاوبو على هذا السؤال؟ دونك هنايا كيفاش غادي نجاوب اف ولا اف كونتينيو. ديما نفس الطريقه باش كنجاوب على السؤال. كونتينيو اي strictement هابطة strictement décroissante متصلة وتناقصية قطعا strictement décroissante sur فين sur R كاملة من موال انفيني حتى بلس انفيني. دونك اي قلنا اشناهي صورة المجال موال الانفيني بلس انفيني. صورة هذا المجال صورة هذا كامل كنجي كنشوف شناهي ادنى قيمة هنا. شناهي ادنى قيمة؟ هي ادنى قيمة هي موال انفيني كنحطها. وشناهي اقصى قيمة؟ هي بلس
بلوس انفيني. معايا واحد إلا كانت عندك واحد اف دو اي واحد لانترفال اي هو جي تسميه واحد لانترفال جي. إلا كانت صورة المجال اللي بدل اف هو جي، وإلا كانت بطبيعة الحال نهضروا على اف كونتيني ستريكتومون كرواسون. دونك أي نومبر خديتي من هنا، أي عدد خديتي من هنايا تسميه مثلا إلا خديتي مثلا الزيرو، إلا كان زيرو هنايا راه غادي تلقى عنده واحد لونتيسيدون، اي عدد هنايا غادي تلقى عنده واحد لونتيسيدون، وإلا كان ستريكتومون مونوطون راه هذاك لونتيسيدون غيكون وحيد اونيك. دونك اي نومبر خديناه من هنا ولا اي اليمون خديناه من جي، نفترضوا مثلا ان نهضروا بلغه الارقام باش تفهموا، مثلا صوره المجال 0 1 هو مثلا المجال 3 4 باش تفهموا مزيان، ولا نديروا 3 7 مثلا. راه اي عدد خديتيه من هنايا تلقى عنده انتيسيدون. يعني اش مثلا الا جيت قلت ناخذ شي عدد هنا مثلا 3.5 راه كتنتمي، ولا ناخذ شي عدد ناخذ مثلا 4 راه كاينه وسط انترفال 3 7 كاينه وسط هنا. دونك غادي تلقى عندها واحد لونتيسيدون. دونك il existe الا كانت كونتيني راه تلقى عندها واحد لونتيسيدون. il existe واحد العدد لو نومبر نسميه الفا منين كاين هنا من 0 1 من 0 1 تلك اش تلك الصورة اف ديال هاد الفا غادي تكون هو هاد لو نومبر اللي خدينا هو واحد. اي عدد من هنا غتلقى عنده واحد لونتيسيدون. الا زدت هادشي الا كانت كونتيني، الا زدت الشرط ديال انها ستريكتومون مونوطون يعني ستريكتومون كرواسونت او بيان ستريكتومون ديكرواسونت راه هاد لونتيسيدون غيكون وحيد اونيك il existe اونيك. دونك هنايا عاوتاني حتى 5 ولا 4.5 راه كاينه هنا، دونك حتى هي غادي تلقى عندها واحد لونتيسيدون. 7 كاينه هنا، دونك حتى هي عندها واحد لونتيسيدون. دونك هادشي غاشي يتبازر هادي. دونك كوم زيرو واش كاين ولا ما كاينش هنا في هاد الانترفال هو لانفيني بلوس انفيني. كاين كوم زيرو ابارتيان لانترفال هو لانفيني بلوس انفيني كاين هنا كنهضر على هاد الانترفال. دونك اش غيكون عنده واحد لونتيسيدون في هذا الانترفال الاخر اللي هنا، واخا هنايا بحال هذا. دونك il existe الفا ابارتيان اشنو الانترفال هذا، اي عدد هنا عنده واحد لونتيسيدون هنا، عنده واحد السابق هنا. دونك il existe الفا ابارتيان موان لانفيني بلوس لانفيني تيل كو هاد اف ديال الفا كتساوي هذا اللي خدينا في الاول كتساوي 0. ولكن لا فونكسيون راها ستريكتومون ديكرواسونت، يعني هاد الفا راه وحيد il existe اونيك الفا، كاين عدد واحد اللي كيحقق هاد الشرط. وبالتالي في هاد ليكواسيون هادي ادمي اونيك سوليسيون دو l'équation f de x égale à 0. Admet une solution unique. Solution finie. Unique solution alpha sur r. C'est alpha. Admet la solution واحد على r. دابا ندوزو للدوزيام بارتي على سين البروميير بارتي ديال هاد السؤال. دابا لقينا انه كاين واحد اللي كيحقق هاد الشرط الفا واحد. دابا قال لك بين ان الالفا راه كاين بين هاد الجوج، يعني هاد الالفا اللي خديت انا هنايا اللي قلت لك كيساوي 0 سميتو الفا، قال لك بينو كاين ما بين 3 على 2 و 2 كاين بالضبط بين هاد الجوج. يعني اش غادي ندير؟ غادي نحسب صورة 3 على 2 خاصني نلقاها موجبة كبر من 0، ونحسب صورة 2 وخاصني نلقاها سالبة ونخدم التيوريم دي فالور انترميديير مبرهنة القيم الوسطية، التيوريم دي فالور انترميديير. دونك كوم ولا اون اف ديال 3 دومي، إلا جينا نحسبو اف ديال 3 دومي نعوضوها هنا. دونك 2 موان 3 دومي exponentielle 3 demi moins 3 demi, 2 moins 3 demi et 4 moins 3 c'est 1 sur 2, exponentielle 3 sur 2, 3 sur 2, moins 3 sur 2, وهذه هي المقام الموحد. donc exponentielle 3 sur 2 moins 3. باقي خاصنا نعرف هادشي كيفاش داير. راه عطاونا هو قال لك اون ادمي كو، راه عاطينا اون ادمي كو exponentielle 3 demi, 3 demi on a supérieur à 3. Donc il y a exponentielle 3 demi كبر من 3 يعني الفرق غادي يكون
عندنا هنا الاكسبونسيال 3 دومي كبر من 3 إلا جبت 3 على الطرف تعطيني اكسبونسيال 3 على 2 ناقص 3 كبر من الصغير. كبر من الصغير يعني هادشي كبر من الصغير. دونك اف ديال 3 دومي كبر من الصغير. واش نحسبو عاوتاني نحسبو صورة هاد العدد الآخر اللي هو جوج اف دو 2 هي 2 موان اكس دونك موان 2 اكسبونسيال 2 موان 2 اللي هي شحال 2 موان 2 هي 0 فوا اكسبونسيال 2 هي 0 دونك 0 موان 2 اللي هي موان 2. دونك هذه لقيناها سالب. هذا موجب وهذا سالب دو ولا alors f ديال 3 دومي فوا f دو 2 كانفيريور à 0 يعني الضرب ديالهم واحد موجب والاخر سالب يعني الضرب ديالهم سالب. دونك d'après le théorème des valeurs intermédiaires alpha appartenant alpha غيكون بالضبط في هذا المجال اللي هو 3 دومي 2. تابع معايا انا علاش نركز بزاف على هذا السؤال لان بزاف الناس اش كيجيو كيديروا من الديبار ملي كيقرا السؤال كيجاوب ديريكت بهذه الطريقه هذه كيبين انه عندك سوليسيون في هذا الانترفال 3 دومي 2. لا خطا لانك انت الا درتي غير هذا بوحده كتبين ان عندها سوليسيون في هذا الانترفال ولكن من برا تاع هذا الانترفال ما عرفتيش اش واقع. يقدر يكون عندك شي سوليسيون عاوتاني في شي انترفال اخر ولكن السؤال اش فيه بين ان هذه الايكواسيون عندها اونيك سوليسيون فين على ار كامله ولا فيها سوليسيون واحد عاد باش جاك لك من بعد ان هذاك السوليسيون راه بالضبط كاين في هذا الانترفال. اذا هذا سؤال كيتجزا لجوج وراه كاينين بزاف الناس ما كيردوش ليه البال وكيجاوبوا ديريكت على النص ديال هذا السؤال وكينساو النص الاول اللي هو مهم جدا. دونك نمروا للسؤال الاخر لا بوزيسيون ريلاتيف دو لا فونكسيون. دونك نمسح السبوره. Donc la position relative de C de F est la droite d'équation D. Voilà, comme ça, ça. La position entre C de F et D, les voies Y égale à moins X, je pense, moins X. Donc دائما هذا السؤال هذا كيتحط إذا شنو فيه؟ La position relative entre C de F يعني كنحسب على بوزيسيون ريلاتيف يعني شكون اللي كاين الفوق وشكون اللي كاين لتحت شكون اللي غيكون الفوق واش سي دو اف ولا دي على حساب الانترفال. دونك دائما هنايا اش كنجيو كنحسبوا اف دو اكس ناقص ليكواسيون ديال لا دروات ناقص ليكواسيون. شنو هي ليكواسيون هنايا y ايكال موان اكس دونك موان اكس. دونك اون جينيرال الا كان عندك دي كتكتب على شكل y ايكال اكس بلس بي اش كتجي تحسب كتحسب اف دو اكس موان بين قوسين ونكتب ليكواسيون اللي عندي اللي هي اكس بلس بي. هذه دائما اللي كنستعملو بطبيعه الحال باش ندرسو لا بوزيسيون ريلاتيف اونتر لا كورب سي دو اف اي اون droite quelconque. دونك هنا اف دو اكس موان اكس سي اف دو اكس بلس اكس. دونك هي 2 موان اكس اكسبونونسيال اكس موان اكس بلس هاد اكس هذا شاعلين مع هادي تبقى لنا 2 موان اكس اكسبونونسيال اكس. حنا كنعرفو الاكسبونونسيال دائما ماشي بطبيعة الحال كيكون سوا اكس ابارتيان ا. حنا كنعرفو الاكسبونونسيال دائما موجب. دونك شكون اللي غيتحكم ليا في الاشاره غتحكم فيها 2 موان اكس. دونك لو سين دو اف دو اكس ديال هادشي اف دو اكس بلس اكس اي لو سين de 2 moins x car exponentielle x est toujours supérieur à 0 quel que soit x appartient à r. Donc شنو هي السين ديال 2 moins x يمكن تعطيها هنايا 2 moins x donc x moins l'infini plus l'infini. فاش كتنعدم هذه كتنعدم بطبيعة الحال في جوج. هنا كنديرو لوبوزي دو سين دو ا. هنا ا شنو هو ا هو هذا اللي مرتبط ب x ماشي هو هذا دونك ا هي سالبة وشتيه دونك لوبوزي ديالو غيكون موجب هنايا غادي يكون سين دو ا اللي هي سالبة. دونك إلا بغينا نعطيو لا بوزيسيون ريلاتيف نعطيوها في واحد الطابلو نخصوها في واحد الطابلو ديريكتومون. دونك هنايا x
f de x plus x داكشي اللي حسبنا هنايا بوزيسيون ولا بوزيسيون relative entre c de f et d. دونك من موال انفيني حتى بلوس انفيني فاش كينعدم هادشي كينعدم في جوج حتى هنا بطبيعة الحال ما عمر غينعدم خصنا نشوفو تاعك واش غتنعدم إلا نعدم فعلي دونك غتنعدم في جوج يعني في جوج اش غيوقع في جوج بحال هذا بحال هذا يعني غيتقاطع سي دي اف مع دي في هاد النقطة لأن الفرق ديالهم كيساوي زيرو هنا لو سين قلنا بلوس موال دونك هنا شكون اللي غيكون الفوق بدينا باف عاد باش دي دونك الا كان الفرق ما بين اف مع ليكواسيون ديال دي موجب شكون اللي كبير اف دو اكس بلس اكس لقيناها موجبه يعني اف دو اكس غادي تكون كبر من ناقص اكس يعني سي دو اف غيكون فوق دي دونك هنايا سي دو اف au-dessus de d وهنايا إلا كان الفرق ديالهم سالب يعني هذا الأولاني غيكون هو الصغير يعني سي دو اف en dessous de d وهنايا غادي تقاطعو بطبيعة الحال في هاد النقطة دونك هنايا سي دو اف غيكون فوق دي فهاد انترفال موال لانفيني 2 و سي دو اف غادي يكون تحت من دي في الانترفال دو بلس لانفيني إذا نمرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون اف دونك ملي كنبغي نعطي لا ريبريزونطاسيون غرافيك كيخصني نبدا بسؤال دونك بالنسبه للسؤال اللي شفنا السؤال الاول لو بوان ا اللي هي 0.02 هذه اي ان بوان دانفليكسيون هذه سميناها لو بوان ا واش قلت لكم هنا عندي واحد طونجونت اللي هو اوريزونتال دونك ما ننساهاش دونك هاي النقطه الاولى غيدوز لنا لو بوان هذه مزيان عندي هاد الفا اللي لقينا ديك ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي اونيك سوليسيون الفا فين كاين ما بين 3 على جوج و جوج 3 على جوج هي واحد ونص 3 على جوج هي هادي 3 على جوج هي واحد ونص و جوج كاين هنا نحطو فين باجي نحطو مثلا خلينا نسميها الفا يعني الصورة ديال الفا هي زيرو دونك هنايا عندي البوان الثاني غادي ندوز من هنا انا كنعرف لا فونكسيون كيفاش دايره كنعرفو ان لا فونكسيون ستريكتومون ديكروسون هذيك اذا رجعنا للتمثيل لو ريبريزونطاسيون غرافيك اف بريم دو اكس اف هنا قلت عندي اف بريم ايكال زيرو يعني في البوان دابسيس زيرو اللي هي 0.2 الا حسبتي صورة صفر تلقاها جوج بوان دابسيس زيرو عندي واحد عندك تمشي ترسمو هنا راه كاين اللي غيجي غيرسمو ليا هنا خطا قلت لك او بوان دابسيس النقطه اللي الاوفسول ديالها صفر خاصك تحسب انت شنو هو الاورتو تحسب اف دو زيرو راه حسبناه ديجا دونك هنايا عندي لا فونكسيون ديكروسون تاعي غتجي هابطه على هاد الشكل غتجي هابطه ولكن اشنو عندي هنايا برونش بارابوليك اولا لا ليميت هنايا في موال لانفيني راه هي بلس انفيني يعني من موال لانفيني غتجي من الفوق ولكن كي غتجي واش غتجي بحال هكا ولا غتجي بحال هكا ولا كيفاش غادي تجي دونك حنا حسبنا البرونش بارابوليك او فوازيناج دو موال لانفيني لقينا اسامبتوت شكون هو y ايكال موان اكس y ايكال موان اكس الا بغينا نرسموه كنعطيو الاكس قيمه نعطيو الاكس مثلا واحد القيمه صفر الا خدا اكس صفر شحال يكون y يكون تا هو زيرو دونك يدوز من هنايا اش هو يدوز من هنايا ولا عطيت الاكس مثلا واحد شحال غادي يكون y ناقص واحد الا عطيت الاكس واحد y يكون ناقص واحد دونك هذا هو الغلط اللي عندنا هذا هو الغلط y إيكال موان إكس فين اسامبتوت او فوازيناج دو موال لانفيني فقط او فوازيناج دو موال لانفيني دونك هنايا اسامبتوت غادي يجي معاه بحال ما هكا اسامبتوت يعني غادي تيقرب له دونك هنايا عندي هذا طونجونت دونك نرسمو على الشكل هذا طونجونت دونك نبقى غادي تنقرب لهذا ما عمرنا غنقيسو شكون اللي كاين الفوق هنايا في الانترفال موال لانفيني 2 من موال لانفيني حتى لجوج حتى لهنا شكون اللي غادي يكون الفوق غادي يكون الفوق سي دو اف يعني سي دو اف يبقى الفوق ما غاديش يمشي من هاد الجهه غيبقى الفوق
غادي نبقى غادي معاه على هاد الشكل. ثم من هنا ملي غادي نجي غادي نتماس مع ضروري هذاك دير تقنيتها، لا ضروري نجي مماس ونجي نهبط على هاد الالفا هادي. دونك مماس ونجي نهبط على هاد الالفا هادي مزيان. وشنو عندي هنايا؟ عندي برونش بارابوليك ديريجي فيغ لاكس دي زوردوني. دونك غادي نهبط ونقاد من هنا نجي بحال هكا غادي مع لاكس دي زوردوني. في النقطه ديال الاوبسيون ديالها جوج هنا فين غيوقع التخيل. هنا سي دو اف كالفوق من ايكغيك من هاد الضغط هنا ولا لتحت. دونك غادي يبقى على هاد الشكل كيف ما رسمناه. اذا هذا هو سي دو اف. اذا نحاول نرسم لكم هاد لاكور نقاد في واحد البروغرام وغادي نبارطاجي معكم ان شاء الله. إذا هنا كتنتهي الحصة ديال اليوم. إذا إن شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد مع تمرين جديد أو مع درس آخر جديد. إذا السلام عليكم ورحمة الله، وما تنساش تابونا في لاشين.